Hello everyone، مرحبا بكم الناس كل يوم في new video. معاكم امين كالعادة في new gameplay. اليوم باش نلعب مع بعضنا لعبة God of War، اللعبة المعروفة، اللعبة اللي خذت ال Game of the Year عام 2018. كان عجبكم ال gameplay، bien sûr باش نحاولوا نكملوا السلسلة تاع رب الحرب باش نسميها. كان معناها ما لقيتش دعم، معناها مش لازم نكملوا. Donc معناها حطونا لايكوات، حطونا تشيري والفيديوهات ال gameplay الجايين، سواء على God of War سواء على اي jeu اخرى، خاطر عندي برشا جويات ونجم نلعب اي jeu تصوروها في مخاخكم. Thank you على support. باش نبداو gameplay، ان شاء الله يكون عجبكم. Gameplay باش يكون نصيف ساعة، مش نحاول نطول برشا في الكلام. And let's start the game. باهي، اعطينا difficulty معناها تاع ال game، معناها باش نختار ال balanced experience. Balanced experience معناها فما كما قال هو: "Give me a balanced experience is for player who want adventure that responsible challenging". معناها challenging adventure. باش نلعبو هكا ونشوفو معناها شنو باش يصير. باهي، let's go. ان شاء الله يعجبكم ال gameplay. ما نهبيش عليكم برشا، معناها خاطر نحب نرى شنو معناها ال gameplay يعجبكم ولا ما يعجبكمش، وبعد نختاروا معناها نقولوا معناها. زي سيدي كريتوس كما تعرفوا انتوما، شخصية رب الحرب، إله الحرب، شخصية معروفة عند الناس الكل، حتى اللي ماهمش gamers، حتى ما لعبوش، عمرهم ما لعبوا God of War، يعرفوه الشخصية هذه. كريتوس يعني التعريف شخصية معروفة برشا. معلم. اللعبة دي bien sûr عندها عامين، الناس باش تقول لي عندها عامين باش تلعب فيها تو، معناها يعني تو خلطت باش نلعبها على الغالب. تحب يتفرج مرحبا، ما نحبش بسلامة، ما نحبش التعليقات كيما هكا by the way في الكومنتات. باش نكونوا واضحين مع بعضنا من اول gameplay، وكيما قلت لكم نحنا باش نعمل gameplay على God of War. يعني نحب نعمل gameplay، يعني حر في ال chaîne نتاعي نعمل اش نحب. باش نرجعلكم ال gameplay، bien sûr متنساوش تحطوا like معناها باش نرى اني نجم نكملو في السلسلة ولا ما نجموش نكملو. باهي. Found some. باهي، by the way ذا ولد كريتوس ازيوس. Get in the boat, boy. هو شخصية جديدة في God of War، نجم تقول عليها تشبه شوية شخصية بال gameplay اللي ريتهم قبل. نحكي ما ريتش gameplay معناها طوال، ريت juste gameplay مثلا كيما gameplay نتاع السوني معناها في ال trailer نتاع 2016. Gameplay اللي ريتهم معناها، ولا حتى كي قريت الكتب معناها نتاع God of War، كما تعرفوا نتوما عندهم برشا كتب ومانجايات زاد كيف كيف. معناها الطفل هذايا هو ولد كريتوس، فهمتني ولا؟ وشخصيته كيما قلت لكم في الالعاب تشبه شويه شخصيه الي معناها نتاع The Last of Us. مش تعاونك بالطريقه هذيك، مش تعاونك بالطريقه هذيك نتاع، مش تلعب كيما الي معناها، مش يكون معاك في ال adventure، في المغامرات، في ال fighting كيما كاك. نحاول نعمل ما نطولش شويه في ال gameplay، نحاول نعمل صيف ساعه معناها maximum، المونتاج يطول عليا برشا معناها. That is enough. هيا bye bye. نحاول في الحوارات اني نقعد ساكت، نحاول ما نتحمس شوية مع اللعبة. By the way نحس روحي تو مش متحمس برشا، ونحكي معناها مش انفعالات برشا معناها. وقت نفعلو نفعلو، وقت نتحمسو نتحمسو. اي ما نتصنعش الحقيقة نتاع ربي. الفيديوهات نتاعي معناها حتى كي قلتهم الفيديوهات نتاعي ما نتصنعش برشا في الفيديوهات. يعني مثل فاتو معناها ال gameplay اللي عملتهم الكل presque من غير حتى ما حطيت صوت، كيما ال gameplay نتاع فورتنايت. لكن نحاول انه God of War نعمل لها سلسلة كان نجمت by the way، قراية دنيا وقت مخلطش والله، حتى كنحاول منخلطش معناها. نحاولو Uncharted و God of War. فما لعبة أخرين إذا خمم فيهم نعملو ليهم سلسلة كبيرة معناها نتاع gameplay ات تاع part وات، معناها كل معناها كل نهاير part مثلا نصيف ساعة. لكن ما قلت لكم القراية معناها وكمل اليوم المونتاج وال upload، الانترنت المعفنة في تونس المنيكة، استغفر الله العظيم، ما يساعدوكش معناها مش تخدم بسهولة. معناها كمل السوايع تاع القراية الطويلة، by the way ما نعرفش علاش نقراو بالطريقة معناها هذيا، معناها 5 6 متاع العشية، وقت باش نروح، وقت باش نقرا، وقت باش نلعب، وقت باش نمونتي، وقت باش نابلودي، ما عنديش برشا وقت الحقيقة متاع ربي. هذاك علاش معناها ما كان لقيت الناس تعاوني على القلب شوية بشوية لايكوات، ما حسيتش بال vues معناها ولا حسيت بفلوس وكذا، نلقى الناس تعاوني ونلقى الناس تسيبورتي معناها وتتفرج وكذا، نخدم على روحي ونعمل اكثر من هكا معناها برشا. That was the last. بس تحب نلقى support وبرا معناها، فهمتني؟ نعرف ال jeu ذي عملوا عليها برشا gameplay ات اول ما هبط، لكن اني جيت في وقت مؤخر تقول لي انت عملت gameplay، كل واحد حر في حياته، وقتاش يعمل gameplay وقت كذا، كل واحد حر معناها. ما خدناش وقت باش نعملو معناها، ما كانش عندي امكانيات، ما كانش عندي بالاحرى PS4 باش نعملو الواحد نلعبوها ال game، لكن تو ولا عنا الحمد لله. Anyway خليكم تتمتعوا بال gameplay، ما نطولش عليكم برشا الكلام. Where do I see my mother? فما حوارات والحكاية نحاول نزيدو في الصوت، ال music نحاول نقص فيه، يعني مش كيف حاطو، لحظة، ال music حاطو 40، ça va هيك أخير باش ناكلش copyright. ريت كل ديما كل فيديو ناكل copyright، منعرفش علاش، رغم نستعمل في أغنية معناها without copyright معناها حتى كي باهي. هذه أم أزيريس، بيصير المرأة الزوجة الثانية بتاع كريتوس، معناها نقولوا المرته الأولانية هي اللي قتلها by the way في سبارتا في أثينا. فهمتني؟ غربية معناها سبارتا I think، معناها قتل وقتها بنته ومرته في الجزء الأول I think في المعبد، نتفكرها القصة هذيك وال scène هذيك، نتفكرها خاطر لعبتها في Play 2 She's Play 3 ولا ما نتفكرش بالضبط، لكن لعبتها القصة الوحدة ال scène هذيك نعرفها معناها. By the way موجودة راهي God of War 3 Remastered في ال PS4، نجم نلعبها by the way، لكن ما نعرفش اخترت ممكن direct نبدا نلعبو في God of War كيما قلت لكم ما عنديش وقت، ولكن جا عندي وقت كافي باش نلعب. قلت لكم نجم نبدا ب God of War 3 وبعد نمشيو لل 4، لكن ما عنديش وقت. انا موجودة هي البلاي ستيشن في البلاي ستيشن 4 وبلاش remastered نتاع Play Now، لكن اخترنا نبداو في ال 4 direct معناها. يعني نعرف القصة واللي ما يعرفهاش نجم يتفرج في ملخصات by the way، نجم يتفرج فيهم ونجم يلعبها by the way، ما نعرفش عليه على Play 3 نجم تلعب في 3 أجزاء القديمة. معرفش وقتاش تقرا الكتب معناها، المكروم نجم يقرا الكتب نتاع القصة نتاع إله الحرب، فهمتني؟ السورة ذي عادة من العادات نتاع سميوهم الآلهة معناها، كيما مثلا في فيلم ثور كنت تفكروه معناها كيف أمه معناها حرقها معناها مرت أودين أم ثور فتحرقت معناها بعد ما تموت معناها تحرق معناها، ذيك عادة معناها في الاسكندنافية ولا في الأسغارد. By the way ثور مش راوه في، مش ثور هذاك نفسه ثور مش راوه في ال God of War جاي كان سانتا مونيكا، عملت لنا لعبة جديدة نتاع God of War معناها شيء متوقع انه God of War، انه ال God of War، ان ال God of Squeeze. معناها اله الرعد قابلوا بعضهم. This knife. It was hers. Now it is yours. يا شو اللي ليه؟ She taught you to hunt. She knew. Shall we? Now? Now. باش نصطادو. ولا جرافيك ولا روعة الجرافيك تاع اللعبة. نأكد لكم حاجة أخرى، معناها راه فما différence كبيرة بينات ال gameplay وبينات الفرجة. What are we hunting? بالحق نحكي sérieusement، يعني عن تجربة تو معناها راه في جرافيك آخر، حتى كان نحطها 1080 الفيديوهات معناها تتفرج ماهيش باش يجيك نفس ال qualité. Okay. على غالب ما عنديش PlayStation Pro، كان عندي Pro نكون نلعب 4K، خاطر عندي écran 4K، no problem. The marker tracks. Let's fucking go. Father. هيا bye bye. Why are we doing this now? نمشيو. I need to know you can survive the journey. حاجة أخرى بلي الولاد يعرف كيف يركح الكاميرا معناها في ال fighting نلقى مشاكل، معناها يعني جربت نجرب قبل نعمل gameplay، كان اللي يعرف بالله كيفاش الكاميرا ما تتركح معناها تولي horizontale شوية، لأنه بالله يبعث لي معناها يقول لي في الكومنتات. More tracks? Yeah, but they're too round. Could be a wild boar. Hey boy. Oh, now what? يا بابا تبعني. Let's go. This way, boy. يا boy. Good job, boy. Wait, deer tracks. They're fresh. This way. Gameplay زبور برشا بصراحة، معناها مش شوية عايش ولدي. Slow down, boy. Slow down. You are hunting deer, not chasing it. Yes, father. هذوما وحدات باش يعاونونا بعد في ال skills I think، باش نطورو ال skills نتاعنا. ها باش نوريها لكم مثلا، مثلا ال skills نجم نطورو يحكي ال armor، ال skills move، معناها هذوما نتاع ال fighting، نتاع ال shield، نتاع ال shield sorry، نتاع ال range combat، ال map نتاعنا هذيك ال goals اللي عندك، ال goals نجم تشوفهم بعد كي تكبر الميسيونات، ولا كان كملناها jeu bien sûr مع بعضنا في فيديوهات نحكي، مش كملها وحدي معناها. Step aside. تو نوريكم كيفاش، تو نشوفهم بعضنا كيف نطوروا في ال shield ونطوروا في كل شيء. علي بابا. ديك ال pickaxe تاعهم برك. نمشي. Hold. Hold down, hold down, hold down. بهيم والله، بهيم والله، بهيم. What are you doing? Now it's كرس عليه. Only fire. Only fire. Only When I fire. tell you to fire. I'm sorry. على أعصابه، على أعصابه. Do not be sorry. كرس كريتوس. Be better. Find it. Find It. it. والله مكرز لدرجة ما تسويش في مخك. تو بالله ولد رب الحرب لازم يكون. بدينا بالفوتوات. Okay. يا بابا لازم هيك. في واحد خير. GG. زلوه. أنا جي. صحيت كريتوس. XP خذيناهم. Draugr. They've never come this close to our woods before. هذا بعد بابي. هذه متاع الويل I think. Yeah. This way. I think. Up there! You went in the old temple. But Mom told me never to go in there. We do what we please, boy. No excuses. من غير اعذار، عايش ولدي عايشك. فهمتني؟ باش نصطادو نحن، انت سيادتك قبلنا غزالة، فهمتني؟ وتوري هكاك معناها. Can I have my bow back now? No. Can you hit it from here? قال له. We should get closer. يعني يحشم على روحك، تربى عاش ولدي، فهمتني؟ تعلم اصطاد على الأقل في مرة في حياتك. I went hunting with mother a bunch of times. Never wanted أمك ماتت، أمك ماتت، شنو فيها أمك اصطدت معاها. Why now? It was her wish, and it was time. Okay. كما قال لك بوك، it was time باش تعلم. كل درب الحرب خايف من كمشة طحانة، ما بهمك. بير فاز كيما قلت لكم الولاد، كان عجبكم ال gameplay متنساوش تحطوا like. بهذا كيما الكتاب by the way، هذا الكتاب اللي حكيت لكم عليه من بكري، معناها لازم تقراوهم على God of War، معناها تقراوهم بالطريقة هذيك I think، مش في ال jeu، تقراوهم حتى خارج ال jeu، معناها في PDF موجودين معناها. بير حسير. نحاول ما نطولش برشا على ال gameplay by the way، لكن ماذا بيا تكون ما نفوتوش نصايف ساعة معناها. هيا nice. شنو نعمل gameplay اخرين كان نجمنا. Father, look. Wait for my mark. هيا عادي، ركز لي. Relax. Do not think of it as an animal. ركز. It is simply a target. Clear your mind. Steady your aim and breathe in. Exit. صحيتك. I got it. Good. Good job. It's still alive. Your knife. كمل. No. Finish what you started. هاي ولا يضحك. غريبة كيفاه هذي ولا رب الحرب ولا غريب. هاي يا باباي، هاي بشوي يقتل اذبح. هاي يا زوري ساي باباي. هاي عايش ولدي عادية عاد، طائف من غزالة هكا تو معناها. بصراحة الجرافيك روعة متاع God of War. شنو هذا؟ ال monster هذا اكيد ال boss اللي قاعد في God of War. حاولوا نكملوا بال fight هذه normalement نسكروا ال gameplay تاعنا. We have no choice. Let's go. Okay، لازم نضربو ثلاثة سبعة. Okay, just tell me when to shoot. Keep hitting it. Why should he fall? Damn it, fall! Look out! Okay، so نحاولوا انا ندمجوه برشا نحن. بس الناس يقولوا هذوما ملاعبي برشا بالي، عندي خبرة كبيرة في ال sport، لعبتها برشا وانا صغير، so نعرفها بالفيديو نحب فيها برشا. Juste قلت لك هي juste هذيك Play 4، هذيك Play 3، وهذيا sorry هذيك Play 2، شنو Play 4 هذيك défense الوحيد. هاي يضرب بس. عايشين عايشين. صحيت، عايش ولدي. I'm ready. عايش ولدي. Get control of yourself, boy. I'm fine. Kill it. رد بالك رد بالك رد. هذا ما يشوف. I'm set. Let's go. تي تي That's what you get. سابق سابق عشان سابق. Think I'm afraid of you. سابق عشان سابق سابق. Nothing to me. Boy, look at me. Look at me, boy. سابق Boy, عشان. look at me. We did it. أعصابك عايش ولدي. You are not ready. بالحق كيما قال لك بوك ما كزلت ماكش حاضر بصراحة. What? خاطر معناها تصرف Are you هكا معناها. serious? I found the deer. I proved myself. مش مزيان مش مزيان، ويني اصلا عاونتك، ويني قتلت ال monster. عايش ولدي تربى ويزي من القباحة، معناها راني I haven't been بوك sick in واحترمنا a شوي. long time. احترم I can قرارك. do this. You are Not not ready. ready. كما قال. Anyway، هذا يا سيدي ال monster قتلناه، حاسيرو I سيدي. am ready. هذا هو Do not speak سيدي again. ال gameplay نتاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم and thank you so much للناس اللي تفرجت وحطت like. هذه ال part الاولى normalement، كان The path home is this way. كان لقيت وقت نجم نصور مرة أخرى تنصور. Thank you so much. كما كملناش نلعبوا لعبة أخرى. يتعودينا نعملوها gameplay ات، ولا كل مرة نعملو gameplay على jeu، منعرفش، معناها مرة في الجمعة نعملو gameplay على jeu، وهذا كل متوقع شنو باش نعمل. كان لقيت support ودعم نعملو برشا gameplay ات على اللعبة هذه اللي هي God of War. Thank you so much and thank you and see you soon in another video. Bye.